السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد وآل محمد. اليوم قاعدين نحضر حشوة البز. خلينا بصل حسب الرغبة، خلينا دجاج فلسناه عن العظم، خلينا هسه طماطة شرائح، خلينا فلفل، خلينا زيت الزيتون أو زيتون، خلينا هم وياه شوية، خلينا رشة ملح وياه، وبعدين قلبناه مثل ما تشوفون. وهاي الصلصة سويناها. وهسه فرشنا العجينة وخلينا فوقها الصلصة وشكيناها بالشوكة. ونتمنى من جيكم الحلو اللايك حتى يرفع من مستوى القناة وتشوفون كل شي جديد. هسه احنا خليناها بالشوكة. هسه خلينا لها الخلطة. وهاي الحشوة. هسه خلينا جبن فوزر اللي وياه، لأن احنا قسم بينا ما يحبون الجبن وياها، كل من ورغبته. هاي هسه طلعناها. واتمنى تنال اعجابكم ورضاتكم. وألف عافية.